واد على ثلاث بنات عشان يورث جده. ما هو ده ديك البرابر اللي على الحجر بيشوف ناسه ويسمع ناس انا مش شايفاهم ومش سامعاهم. يعني انا ملبوسه؟ ابعدي عني. ربنا يحرسه لك يا رب. ما تخلقش الليل ودراع الحاج نعمان. انا بقى اللي حلو الدراع. ابعد عني انت كمان. ابعد عني. انا ماليش ذنب في اللي حصل لابنك. انت بقيتي بتحبي ده؟ الظاهر اني ما عرفتش اربيكي. ليه تعمل كده؟ ليه؟ انا ما زلتش فوزيه من فوق السلم. كانت بتخون وهو ما كانش دريان. اللي فطها ده مش ابني. ضروري من قدامي. لو شفتها هقتلها هي واللي في بطنها. كفايه. مش هو جوزني واحده خاينه؟ ما تزعقش في وجاني.